On a souffert معاه باش حبسنا لاعب. دوكا sincèrement ندمت؟ Bien sûr تندم، ماشي ما نندمش على، قلت لك la vie professionnelle اللي درتها زعما في ال football parce que toujours. لا، حاسس باللي عطيت une carrière، une grande carrière. C'est normal كي توصل بقى عندك des contacts مع ميلان سي وباريس سان جيرمان وباستيا و La Corogne، ومن بعدها تبقى تشوف جيريمي يلعب مع زيدان، دار Champions League، تشوف ابراهيمي par exemple يلعب لك في الرجاء البيضاوي ولا manager général تاع الرجاء البيضاوي. انا personnellement قضية تاع وسام، الجماعة هنا ملي كنسمي كنهضروا باش شي يعرف روحه هو وسطها، نقول لكم نروح نقول لكم انا ما عندي كوارطه وسام، كانوا عندي. ما عندكش شي كارت هكا؟ والله ما نقدر نقول لك les archives بالك. تحوسوا لي عفسه نديرها نسكانيها، قال هاي une preuve، عيط لي ويست هام، هاي ليك une preuve كيما. انا والله غير عندي. عندي. هو شايف le fax، على بالك ال fax avec le temps يروح يحول. لا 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 لا، انا كان عندي le bouquin L'Équipe، carrément L'Équipe، L'Équipe انا. ولا l'invitation تاع ويست هام كانت عندي. بعثوا له لهنا ولا؟ لا. بعد ما كتبش الله، فاهم. شفا الضربة تاع ميلان، هضر واحد سفيان تاع البهجة قال لهم ميلا ماشي ميلان. ما تغيظنيش parce que انا سمعت باللي قاعد لك، قال لك لا لا، ويقصد ميلا ماشي. ما تغيظنيش، انا ما تغيظنيش parce que انا je voulais faire، كيما يقول لك، انا نعرف les qualités تاعي، كيما يقول لك si c'est pas les contacts ما كانوش vrais مش نهضر هكا. انا شنو نقول لك، انا جاي والله ميلان ميلان. ايه، انا نقول لك انا رايح ميلان وانا ما عندي حتى contact. انا l'époque حميد كانت في الطرف ولا واش، انا كنت في باريس، انا قريتها personnellement، انا قريتها في L'Équipe، ماشي في ال journal L'Équipe، c'est pas n'importe quel journal، ها c'est pas n'importe quel journal. والله في L'Équipe انا قريت le premier transfert c'était Bastia، le deuxième c'était Paris Saint-Germain، et le troisième c'était Milan ولا l'Inter de Milan، un des deux، voilà. كانت كاع صار عاوتاني بلاص كان شكير 90 minutes ما داهاش في الراس، قال لهم c'est la الخليفة تاعي هنا في كاع صار. اه oui. وما كتبتش ربي ثاني. ومن بعد هو راح لينتر. ايه، ومن بعد هو كي راح انا كنت جاي تما، عشاو داير l'avant-centre اللي كريته انا اللي كان معايا يميت كاران هذاك. هذاك كان remplaçant تاعي يميت كاران. هذاك انا عطيت 10 تاع les buts ماركاهم وراح بلاصتي الكلاطا سراي، parce que la presse تاعنا سكلتني ذاك النهار، voyou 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 voyou، وما تحل journal voyou، ما راكش. تاعنا ولا تاع la presse تاعنا اللي كتلتني انايا. انا ما نكذبش عليك خويا، انا مانيش نتهم كاع les journalistes، mais quelques journalistes يا خويا، والله العظيم كي كاين هذاك عقل عليه رضوان هذاك خويا، خطره ولا صورني بكراع مقطوعة يا خويا. شيت لا. شو normalement هادي c'est deux pages، كراع مقطوعة. اسمع، عيب عليه. الو. هذيك. وا فاهم. Normalement c'est un plaisir، normalement خدت président تاعي، خدت كاع يبغوني تما، ما شاء الله الشعبية عندي كبيرة. راح يجيبوا الشراد هكا، هضر على الشراد la dernière fois. اه oui، c'est un grand bon هذاك، مع كيف هو مسكين ثاني، هو ثاني هو شوية les casinos ثاني، شوف وين les casinos ثم هو ثاني مسكين، صح عنده caractère تاع spécial، mais c'est un grand avant-centre ثاني. انا je regrette هذاك l'avant-centre اللي ما لعبتش حداها، ما هذاك انا وياه في l'attaque كنا قادرين نديروا حاجة للفريق الوطني، كنا قادرين نمدوا حاجة للفريق الوطني. انا مش لعب l'équipe nationale، match على اوغندا مش لعب. Dernier match تاعي.